بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نعود بإذن الله لاستكمال التعليق على كتاب الروض المربع. كنا وصلنا إلى باب سجود السهو، ووصلنا فيه إلى الزيادة. وكمراجعة سريعة ذكرنا في بداية باب سجود السهو أن الزيادة على نوعين: زيادة أقوال وزيادة أفعال. وقلنا زيادة الأفعال على نوعين: زيادة من جنس الصلاة وزيادة من غير جنس الصلاة، وتحدثنا فيها في المحاضرة أو في الدرس الماضي. ثم زيادة الأقوال هي على نوعين: زيادة عمدها يبطل الصلاة، وزيادة عمدها لا يبطل الصلاة. وذكرنا للدرس الماضي أيضا أن أسباب سجود السهو ثلاثة: الزيادة والنقص والشك. وذكرنا أن مذهب الحنابلة على أن سجود السهو إما أن يكون واجبا، وإما أن يكون مستحبا، وإما أن يكون مباحا. فهو واجب في مواضع 5 عدها في دليل الطالب، ومستحب في موضعين، ومباح في موضع واحد. وإذا رجعت من المحاضرة الماضية ستجدونها مفصلة فيها بإذن الله. فنبدأ اليوم من قول المصنف رحمه الله: وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه. وهنا رسم تشجيري عده الشيخ عبد الله بن حاسم الغامدي جزاه الله خير، تأخذون من نسخة لكل واحد يتعلق بهذا الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه كقراءة في سجود وركوع وقعود وتشهد في قيام، وقراءة سورة في الركعتين الأخيرتين من رباعية أو في الثالثة من مغرب، لم تبطل بتعمده لأنه مشروع في الصلاة بالجملة، ولم يجب له أي لسهوه سجود، بل يشرع أن يسن كسائر ما لا يبطل عمده الصلاة. وإن سلم قبل إتمامها أي إتمام صلاته عمدا بطلت لأنه تكلم فيها قبل إتمامها، وإن كان السلام سهوا ثم ذكر قريبا أتمها. طيب. قال المصنف رحمه الله: وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه. لعلي وهمت قبل قليل في تقسيم الزيادة في الأقوال. فالزيادة في الأقوال إما أن تكون من جنس الصلاة أو من غير جنس الصلاة. والمصنف هنا قال: وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه. هذه زيادة قول من جنس الصلاة. وزيادة القول من جنس الصلاة على نوعين: زيادة قول غير السلام وزيادة السلام، وسيتكلم المصنف عنها. قال: كقراءة في سجود وركوع وقعود وتشهد في قيام، وقراءة سورة في الركعتين الأخيرتين من رباعية أو في الثالثة من مغرب، لأن المذهب أنه لا يقرأ فيهما شيئا، وإنما يكتفى بقراءة الفاتحة. قال: لم تبطل بتعمده لأنه مشروع في الصلاة في الجملة. يعني لو أنه تعمد هذا الفعل، تعمد الإتيان به، فإن صلاته صحيحة وليست باطلة. فإذا سهى فما الحكم؟ يشرع له السجود. قال: لم تبطل بتعمده ولم يجب له أي لسهوه سجود، بل يشرع أي يسن. وهذا من مفردات الحنابلة خلافا للجمهور. قال: كسائر ما لا يبطل أو يبطل عمده الصلاة. في الرواية الأخرى عن الإمام أحمد أنه لا يشرع السجود هنا. قال: لأنه صلى الله عليه وسلم لم يأمر به من سمعه يقول في صلاته: الحمد لله حمدا كثيرا إلى آخره. ثم قال المصنف: وإن سلم قبل إتمامها. وهذه الزيادة التي من جنس الصلاة غير الأقوال التي تقدمت، وهي زيادة السلام. قال: وإن سلم قبل إتمامها أي إتمام صلاته عمدا بطلت. إذا تعمد هذا فإن صلاته باطلة. قال: لأنه تكلم فيها قبل إتمامها. يقول المرداوي في الإنصاف: وهذا بلا نزاع. فإن كان السلام سهوا. قال: فإن كان سهوا أتمها وسجد، يعني يتمها ويسجد، لكن ب3 قيود سيذكرها المصنف مفرقة.
ألا يطول الفصل وألا يتكلم بعد سلامه وألا يحدث. ألا يطول الفصل وألا يتكلم بعد سلامه وألا يحدث. ولذلك قال وإن كان السلام سهوا، ثم ذكر قريبا، هذا قيد عدم طول الفصل، ألا يطول الفصل. أتمها. وإن انحرف عن القبلة أو خرج من المسجد وسجد للسهو، يقول أتمها وسجد للسهو. يقول وإن انحرف عن القبلة أو خرج من المسجد، يعني إشارة إلى خلاف، يعني أنه يعتبر انحرافه عن القبلة أو خروجه من المسجد فاصل طويل ولا غير طويل؟ قصير. قصير. يستدلون بحديث من؟ ذي اليدين. نعم. يقول لكن إن لم يذكر حتى قام فعليه أن يجلس لينهض إلى الإتيان بما بقي عليه من جلوس، لأن هذا القيام واجب للصلاة فلزمه الإتيان به مع النية. إن لم يذكر ماذا؟ لكن إن لم يذكر ماذا؟ ما هو الضمير المستتر هنا أو اللفظة المستترة أو المقتضى؟ قال لكن إن لم يذكر حتى قام. هو يقول وإن كان السلام سهوا، ثم ذكر قريبا. ذكر إيش؟ أنه سهى عن السلام. طيب، لكن إن لم يذكر سهوه عن السلام حتى قام فعليه أن يجلس، يعني يجب عليه أن يجلس ينهض إلى الإتيان بما بقي عليه من جلوس، ثم يأتي بعد ذلك بماذا؟ بالسلام. قال وإن كان أحدث استأنفها، وهذا القيد الذي ذكرناه ألا يحدث، فإن كان أحدث استأنفها. تفضل الشيخ. وإن كان السلام سهوا ثم ذكر قريبا أتمها، وإن انحرف عن القبلة أو خرج من المسجد وسجد للسهو لقصة ذي اليدين، لكن إن لم يذكر حتى قام فعليه أن يجلس لينهض إلى الإتيان بما بقي عليه عن جلوس، لأن هذا القيام واجب للصلاة فلزمه الإتيان به مع النية. يقولون يلزم الإتيان به مع النية، وقيامها السابق قد تجرد من إيش؟ من النية، فألزموه بالرجوع حتى تتحقق النية. نعم. وإن كان أحدث استأنفها، فإن طال الفصل عرفا بطلت لتعذر البناء إذن، أو تكلم في هذه الحالة لغير مصلحتها كقوله يا غلام اسبقني بطلت صلاته. يا غلام، كقوله يا غلام اسقني بطلت صلاته، لقوله صلى الله عليه وسلم إن صلاتنا هذه لا يصلح فيها شيء من كلام الآدميين، رواه مسلم. وقال أبو داود مكان لا يصلح لا يحل، ككلاهما ككلامه في صلبها أي في صلب الصلاة، فتبطل به للحديث المذكور، سواء كان إماما أو غيره، وسواء كان الكلام عمدا أو سهوا أو جهلا طائعا أو مكرها أو وجب كتحذير ضرير ونحوه، وسواء كان لمصلحتها أو لا، والصلاة فرضا أو نفلا. هذا تفريع عن القيود اللي ذكرها. نحن ذكرنا من القيود ألا يطول الفصل. قال فإن طال الفصل فما الحكم؟ بطلت. ما هو الضابط في طول الفصل؟ العرف. وهناك مقيدات للعرف، يمكن ذكرت هذا أكثر من مرة. فقهاء الحنابلة ربما يحيلون على العرف في مواضع كثيرة، ولكن في بعض روايات المذهب يقيدون العرف، فلذلك جاء من تقييدات العرف قدر ركعة، وقيل قدر الصلاة التي هو فيها، وقيل ما دام في المسجد. يعني كان هذه مقيدات للعرف. والحقيقة أن العرف إطلاقه يشكل على كثير من الناس، فتقييده في مواضع كثيرة هو أضبط لعموم الناس. ولذلك فهذه ثلاثة قيود وردت في كتب فقهاء الحنابلة، أن هذا العرف مقيد بقدر ركعة أو بقدر الصلاة التي هو فيها أو بقدر كونه باقيا في المسجد لم يخرج. قال فإن طال الفصل عرفا بطلت لتعذر البناء إذن. يقولون الصلاة بعضها يبنى على بعض، وما دام قد حصل الانفصال فإن البناء يتعذر. قال أو تكلم في هذه الحالة لغير مصلحتها، وهذا اللي ذكرناه. إذا تكلم، القيد الثاني أن يتكلم بعد سلامه، طبعا لغير مصلحتها. لماذا؟ لأنه يتكلم لمصلحتها فهو غير مؤثر استدلالا بحديث ذي اليدين. قال أو تكلم في هذه الحالة لغير مصلحتها، وأتى بمثال على الكلام لغير مصلحتها، قال كقوله يا غلام اسقني، فهذا الكلام ليس من مصلحة الصلاة، يقول بطلت صلاته، واستدل بالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم إن صلاتنا هذه لا يصلح فيها شيء من كلام الآدميين. وهذا الحديث قال رواه مسلم
وأبو داود قال مكان لا يصلح لا يحل. ثم قال ككلامه في صلبها. هذا النوع هو القسم الثاني، زيادة قول من غير جنس الصلاة. نحن الآن تكلمنا على زيادة القول الذي هو من جنس الصلاة، وقلنا هذا القول إما أن يكون غير السلام وإما أن يكون هذا القول هو السلام. فإن كان غير السلام فما حكمه؟ فسجود السهو يشرع له، وتعمده لا يبطل الصلاة ولا يجب له السجود، وإنما يشرع على معتمد المذهب. وفي رواية أخرى في المذهب أنه لا يشرع له السجود. وإن كان السلام فإنه إن كان عمدا بطلت صلاته، وإن كان سهوا فهو مقيد ب3 قيود: ألا يطول الفصل عرفا، وألا يتكلم في الصلاة بغير مصلحتها بعد السلام بغير مصلحتها، وألا يحدث. سيتكلم الآن عن زيادة قول من غير جنس الصلاة، هذا النوع الثاني من أنواع الزيادة. قال ككلامه في صلبها، يعني يقول الكلام هذا الذي نقول أنه يبطل الصلاة مثل لو تكلم في صلبها بكلام ليس من جنس الصلاة. هذا وجه القياس. الكاف هذه تشبيه يعني قياسية. قال أي في صلب الصلاة فتبطل به للحديث المذكور. يقول الكلام الذي ليس من جنس الصلاة تبطل به الصلاة مطلقا، سواء كان إماما أو غير إمام، وسواء كان الكلام عمدا أو سهوا أو جهلا، وسواء كان طائعا أو يعني مختارا أو مكرها. قال أو وجب، يعني حتى ولو كان هذا الكلام واجب كتحذير ضرير ونحوه. هم يقولون يجب عليك تحذر الضرير. طيب ما الذي يحدث؟ قالوا خلاص صلاتك بطلت أعدها. حذر الضرير وجوبا، وأعد الصلاة وجوبا، وسواء كان لمصلحتها أو لا، وسواء كانت الصلاة فرضا أو نفلا. فهنا هذا الإطلاق يشمل هذه الصور كلها. في المبدع، أو ننهي هذا ثم ننقل كلام المبدع. تفضل. قال وإن تكلم من سلم ناسيا لمصلحتها فإن كثر بطلت، وإن كان يسيرا لم تبطل. قال الموفق هذا أولى، وصححه في الشرح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وذا اليدين تكلموا وبنوا على صلاتهم، وقدم في التنقيح وتبعه في المنتهى تبطل مطلقا. نعم، هو بعد أن تكلم أن يقول الكلام لغير مصلحتها يبطل الصلاة مطلقا. طيب فإن كان الكلام لمصلحة الصلاة فمعتمد المذهب أيضا بطلان الصلاة. والرواية الثانية في المذهب وهي الأقوى أن الصلاة لا تبطل بالكلام لمصلحتها استدلالا بحديث ذي اليدين. قال وإن تكلم من سلم ناسيا لمصلحتها فإن كثر بطلت إن كان يسيرا، وإن كان يسيرا لم تبطل. إذا كان الكلام كثيرا بطلت، وإن كان الكلام يسيرا لم تبطل. وهذا تقرير صاحب الزاد. ولذلك قال بعده قال الموفق هذا أولى، وصححه في الشرح، يعني الشرح الكبير. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وذا اليدين تكلموا وبنوا على صلاتهم. ذو اليدين كلم النبي صلى الله عليه وسلم قال أقصرت الصلاة أم نسيت؟ ثم النبي صلى الله عليه وسلم سأل أبا بكر، ثم سأل عمر حتى تأكد من هذا الأمر. فهم يقولون هذا الكلام كله لمصلحة الصلاة. الآن البهوتي يتعقب اختيار أو يتعقب ما ذهب إليه صاحب الزاد. يقول وقدم في التنقيح وتبعه في المنتهى تبطل مطلقا، يعني فيكون المذهب أن الصلاة تبطل بالكلام الذي ليس من جنسها، بالقول الذي ليس من جنسها مطلقا، سواء كما ذكرنا لإمام أو منفرد، وسواء كانت الصلاة فرضا أو نفلا، وسواء كان لجهل أو نسيان أو عمد، وسواء كان مختارا أو مكرها. على جميع الأحوال تبطل الصلاة. إنما الخلاف في جزئية من تكلم ناسيا لمصلحة الصلاة، فالمذهب تبطل كما ذكرنا، والرواية الثانية في المذهب وهي الأقوى أنها لا تبطل. ما هو دليل الذين قالوا بالبطلان؟ قالوا حديث زيد بن أرقم كنا نتكلم في الصلاة يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة حتى نزلت وقوموا لله قانتين. قال فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. قالوا فهذا حديث يدل كانوا رأوا أنه متأخر فهو ناسخ. تفضل. ولا بأس بالسلام على المصلي ويرده بالإشارة، فإن رده بالكلام بطلت.
ويرده بعدها استحبابا لرده صلى الله عليه وسلم على ابن مسعود بعد السلام. ولو صافح إنسانا يريد السلام عليه لم تبطل. الآن يتكلم عن السلام، حكم السلام على المصلي. يقول يباح، معتمد المذهب أنه يباح السلام على المصلي. في رواية أخرى يكره، في رواية ثالثة يفرق بين الفرض والنفل، فيكره في الفرض ويباح في النفل. ثم قال من سلم عليك ماذا تفعل؟ قال يرده بالإشارة. والرد ما حكمه؟ مباح أيضا وليس على سبيل الوجوب. فالمذهب يرى أن ابتداء السلام مباح، والرد هنا لمن كان يصلي أيضا مباح. ويكون الرد بالإشارة. حديث بلال قال كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يرد عليهم حين كانوا يسلمون عليه وهو في الصلاة؟ قال كان يشير بيده، كان يشير بيده، وهذا صححه الترمذي. قال فإن رده بالكلام بطلت، لأن هذا الكلام ليس من جنس قول من غير جنس الصلاة، فقاعدتهم مستقرة. قال ويرده بعدها استحبابا لرده صلى الله عليه وسلم على ابن مسعود بعد السلام. لماذا لم يقولوا بالوجوب؟ ابتداء السلام مباح، لكن قالوا يرده بعد انتهاء الصلاة استحبابا وليس وجوبا. في الصلاة يرده إباحة، يباح له الرد، وبعدها استحبابا. تفضل. إيه؟ يعني أنه يعني أن هذا تفريع على أنه كان قد رد قبل بالإشارة قصدك. هذا الذي ذكره كثير من الشراح، قالوا أنه قد رد بالإشارة، وقد قلنا له أن ذلك مباح. فإذا كان يريد أن يكسب الفضل والأجر فيرده بعدها استحبابا وليس على سبيل الإيجاب. قال ولو صافح إنسانا يريد السلام عليه لم تبطل. يقول ولو إنسان يصلي ويجي تصافح سلم عليه لا تبطل الصلاة. لماذا؟ أيوه، لأنه من قبيل الفعل اليسير، يعتبرونه من الفعل اليسير الذي لا يبطل الصلاة. تفضل. قال القهقهة وهي ضحكة معروفة ككلام، فإن قال قه قه فالأظهر أنها تبطل به، وإن لم يبن حرفان ذكره في المغني وقدمه الأكثر قاله في المبدع، ولا تفسد بالتبسم. يتكلم الآن عن ما يجري مجرى الكلام كما عبر المصنف، القهقهة، ويتكلم عن النفخ ويتكلم عن الانتحاب وغيره. قال وقهقهة وهي ضحكة معروفة ككلام، فإن قال قه ولا قه؟ قه ولا قه؟ فالأظهر أنها تبطل به. يقول فالأظهر أنها تبطل به وإن لم يبن حرفان، لأن ضابطهم في الكلام لما يعرفون الكلام يقول هو ما أبان حرفين. فالقهقهة قالوا تبطل الصلاة بالقهقهة حتى وإن لم يتبين ذلك الحرف. ذكره في المغني وقدمه الأكثر قاله في المبدع. في تصحيح الفروع المرداوي يقول القهقهة كغيرها لا بد فيها من أن يتبين حرفان. يقول القهقهة حكمها كغيرها. طبعا بطلان الصلاة بالقهقهة نقل ابن المنذر بإجماع عليه، قالوا وقد تعمد فيها ما ينافيها وأشبه خطاب الآدمي. ثم قال المصنف ولا تفسدوا بالتبسم. قالوا لأن التبسم ليس كلاما، التبسم ليس كلام بخلاف القهقهة، فلذلك لا تفسد الصلاة به. تفضل. وإن نفخ فبان حرفان بطلت، أو انتحب بأن رفع صوته بالبكاء من غير خشية الله تعالى فبان حرفان بطلت، لأنه من جنس كلام الآدميين، لكن إذا غلب صاحبه لم يضر لكونه غير داخل في وسعه، وكذا إن كان من خشية الله. قال هنا النفخ إذا نفخ فبان حرفان عملا بالقاعدة أنه لا بد أن يتبين حرفين بطلت الصلاة. استدلوا بما روي عن ابن عباس موقوفا بسند جيد من نفخ في صلاته فقد تكلم. في رواية أخرى في المذهب أن النفخ لا يبطل الصلاة. ما هو دليل الرواية الثانية الذين قالوا النفخ لا يبطل الصلاة؟ قالوا النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الكسوف ورد عنه أنه نفخ، أن النبي صلى الله عليه وسلم نفخ في صلاة الكسوف، أخرجه أحمد
والبخاري معلقا وأبو داود بسند حسن. ثم تكلم بعد ذلك عن الأمر الثالث. طبعا الأمر الأول القهقه، والثاني النفخ، والثالث الانتحاب. قال: أو انتحب، ومعناه رفع الصوت بالبكاء من غير خشية الله تعالى، لأن سيذكر بعد قليل صورتين لا تفسد الصلاة بالانتحاب فيهما، إذا كان من خشية الله وإذا غلب صاحبه. قال: وإن انتحب من غير خشية الله فبان حرفان بطلت. لاحظ أنهم دائما يركزون على مسألة أن يتبين حرفين. قال: لأنه من جنس كلام الآدمي، لكن إذا غلب صاحبه لم يضره، يعني إذا غلب الانتحاب صاحبه فإنه لا يضر ولا يبطل صلاته. والصورة الثانية إذا كان من خشية الله، لما روى مطرف بن الشخير عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي ولصدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء. خرجه أحمد وأبو داود بسند جيد. تفضل. أو تنحنح من غير حاجة فبان حرفان بطلت، فإن كانت لحاجة لم تبطل، لما روى أحمد وابن ماجه عن علي رضي الله عنه قال: كان لي مدخلان من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل والنهار، فإذا دخلت عليه وهو يصلي يتنحنح لي، وللنسائي معناه: وإن غلبه سعال أو عطاس أو تثاؤب ونحوه لم يضره ولو بان حرفان. نعم، هذا الأمر الرابع اللي هو التنحنح. قال: أو تنحنح من غير حاجة فبان حرفان بطلت. ودائما نركز على القيود اللي يذكرها الفقهاء. لما ذكروا قبل قليل الانتحاب ذكروا قيدين لا يبطل فيهما، إذا غلبه وإذا كان من خشية الله. لما ذكروا التنحنح هنا قالوا إذا كان من غير حاجة، فإن كان لحاجة فإن الصلاة لا تبطل، ولذلك قال: فإن كانت لحاجة لم تبطل. استدل بالحديث الوارد عن علي رضي الله عنه: كان لي مدخلان من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل والنهار، فإذا دخلت عليه وهو يصلي يتنحنح لي. قال: وإن غلبه سعال أو عطاس أو تثاؤب ونحوه لم يضره ولو بان حرفان. هذا لأنه لا يسلم عادة الناس منه، ولا يضره إذا صار على سبيل الغلبة، لم يستطع دفعه. يقول في المستوعب: إذا قلنا أن الكلام ناسيا لا تبطل الصلاة، فما كان من هذه الأشياء غالبا لا تبطل به وإن بان حرفان. إذا قلنا أن الكلام ناسيا لا تبطل به الصلاة، فما كان من هذه الأشياء غالبا لا تبطل به وإن بان حرفان. واضح؟ نعم، تفضل. السلام عليكم. قال رحمه الله تعالى: فصل في الكلام على السجود لنقص. قال: ومن ترك ركنا فإن كانت التحريمة لم تنعقد صلاته، وإن كان غيرها فذكره بعد شروعه في قراءة ركعة أخرى بطلت الركعة التي تركه منها، وقامت الركعة التي تليها مقامها، ويجزئه الاستفتاح الأول. فإن رجع إلى الأولى عالما عمدا بطلت صلاته. وإن ذكر ما تركه قبله أي قبل الشروع في قراءة أخرى يعود وجوبا فيأتي به، أي بالمتروك وبما بعده، لأن الركن لا يسقط بالسهو وما بعده قد أتى به في غير محله. فإن لم يعد عمدا بطلت صلاته، وسهوا بطلت الركعة والتي تليها عوضها. وإن علم المتروك بعد السلام فكترك ركعة كاملة، فيأتي بركعة ويسجد لسهو ما لم يطل الفصل، ما لم يكن المتروك تشهدا أخيرا أو سلاما، فيأتي به ويسجد ويسلم. ومن ذكر ترك ركن وجهله أو محله عمل بالأحوط. الكلام الآن في النقص باعتباره السبب الثاني من أسباب سجود السهو. كلام السابق كله في الزيادة، والزيادة ذكرنا أنها على نوعين: زيادة فعل وزيادة قول. وزيادة الفعل على نوعين: زيادة يبطل تعمدها الصلاة، وزيادة لا يبطل تعمدها الصلاة. وزيادة القول على نوعين: زيادة قول من جنس الصلاة، وزيادة قول من غير جنس الصلاة. الآن يتكلم على النقص. قال: من ترك ركنا فإن كانت التحريمة لم تنعقد صلاته، ولذلك قالوا لم تنعقد، لم يقولوا لم تصح، لأن الصلاة من أساسها غير منعقد. قال: وإن كان غيرها، يعني وإن كان النقص غير التحريمة، كنسيان قراءة الفاتحة مثلا أو نسيان ركوع ونحوه، فذكر له 3 حالات: إما أن يتذكره بعد الشروع في قراءة ركعة أخرى، أو قبل الشروع
هذه الصورة الثانية في قراءة ركعة أخرى أو يذكره بعد السلام. قال فإن ذكره بعد شروعه في قراءة ركعة أخرى بطلت الركعة التي تركه منها وقامت الركعة التي تليها مقامها. يعني لو فرضا أنه نسي الركوع من الركعة الأولى ثم يعني لما وصل إلى السجود في الركعة الأولى تذكر أنه نسي الركوع، فماذا يفعل؟ يعود فيأتي بالركوع ثم يأتي بالسجود ما بعده، جلس بين السجدتين وهكذا ثم يكمل الركعة الثانية. الصورة الثانية إذا تذكر أنه ترك الركوع من الركعة الأولى بعد شروعه في قراءة الركعة الثانية، فنقول الركعة الأولى هذه كلها تعتبر ملغية وتقوم الثانية مقامها. طيب يقول المصنف تفريعا على ذلك فإن رجع إلى الأولى عالما عمدا بطلت صلاته. هو يقول أنه إذا شرع في قراءة الركعة الثانية فإن الركعة الأولى تعتبر ملغية ولا يرجع، فلو رجع إذا رجع وهو عالم ومتعمد فإن صلاته باطلة، فلو كان جاهلا أو ناسيا فصلاته غير باطلة. قال وإن ذكر ما تركه قبل الشروع في قراءة الأخرى يعود وجوبا فيأتي به بالمتروك، فيأتي مثلا بالركوع وبما بعده اللي هو السجود والجلسة بين السجدتين، لأن الركن لا يسقط بالسهو وما بعده قد أتى به في غير محله ولا بد من الترتيب. يقول الصلاة لا بد فيها من الترتيب، فإذا أتى بالركوع لا يكفي أن يأتي بالركوع ثم ينهض، لا بد أن يأتي بالركوع ثم يعقبه السجود حتى يرتب الترتيب المعتاد الذي هو ركن من أركان الصلاة اللي هو الترتيب. فإن لم يعد عمدا، إن لم يعد إيش؟ يأتي بالركوع متعمدا بطلت صلاته، وسهوا تبطل الركعة وتقوم التي تليها مقامها. قال وإن علم المتروك بعد السلام فكترك ركعة كاملة. بعد أن سلم علم أنه ترك الركوع من الأولى أو من الثانية، فيقول كأنه ترك ركعة كاملة، فيأتي بركعة كاملة مرتبة بركوعها وسجودها، ثم بعد ذلك يسجد للسهو. قال ما لم يطل الفصل، فإن طال الفصل فالصلاة باطلة ويجب عليه إعادة الصلاة من جديد. واضح هذا الترتيب؟ نعم. قال ما لم يكن المتروك تشهدا أخيرا أو سلاما فيأتي به ويسجد ويسلم. يقول لو كان الذي تركه التشهد الأخير أو السلام فهنا لا نلزمه. أيوة، لماذا؟ لأن الترتيب يحصل، فنقول تعال بالتشهد ثم سلم بعد ذلك، والترتيب قد حصل في الصلاة. قال ومن ذكر ترك ركن وجهله أو محله عمل بالأحوط. من شك مثلا هل ترك ركوعا أو سجودا يجعله ايش؟ يجعله ركوعا، هذا معنى عمل بالأحوط. إذا شك هل الذي تركه ركوع أو سجود فنقول تجعله ركوعا. لماذا؟ لأنه سيأتي به وبما بعده. إذا شك هل وقع النسيان أو وقع له النسيان في الثالثة أو في الرابعة يجعله في الثالثة. يقولون لأن هذا هو المتيقن. المتيقن أنك صليت ثلاثة، والمشكوك أنك زدت الرابعة أو حصل شك، فنقول هذا المشكوك يلغى ونبقى على اليقين. تفضل. وإن نسي التشهد الأول وحده أو مع الجلوس له ونهى للقيام لزمه الرجوع إليه ما لم ينتصب قائما، فإن استتم قائما كره رجوعه، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الركعتين فلم يستتم قائما فليجلس، فإن استتم قائما فلا يجلس وليسجد سجدتين. رواه أبو داود وابن ماجه من حديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه. وإن لم ينتصب قائما لزمه الرجوع مكرر مع قوله لزمه الرجوع ما لم ينتصب قائما. وإن شرع في القراءة حرم عليه الرجوع لأن القراءة ركن مقصود في نفسه بخلاف القيام. فإن رجع عالما عمدا بطلت صلاته لا ناسيا أو جاهلا. ويلزم. طيب يقول الآن هو كان يتكلم قبل قليل عن ترك إيش؟ ركن. الآن يتكلم عن ترك واجب. لابد أن يعني نسير على الترتيب الذي أراده المصنف هنا، وإن كان ترتيبه هنا صاحب الذات في سجود السهو فيه يعني تقديم وتأخير، أخر الحكم بالأخير وأخر موضع السجود سيأتينا، بخلاف بعض المتون الأخرى ترتيبها جدا.
هنا يقول إذا ترك واجبا. طبعا ترك الواجبات ولم يتكلم هنا إلا عن ترك الواجب الأول، الواجب اللي هو التشهد الأول، ولم يتكلم عن بقية الواجبات، سنتكلم عنها لو تركها. ترك التشهد الأول له 3 صور. إذا لم يستتم قائما فيجب عليه الرجوع وجوبا. إذا استتم قائما ولم يشرع في القراءة كره له الرجوع، وهذا من مفردات الحنابلة، لم يقل بهذه الكراهة إلا هم. والصورة الثالثة إذا كان قد شرع في القراءة فإنه يحرم عليه الرجوع. يقول إن استتم قائما قال إن نسي التشهد الأول وحده أو مع الجلوس له، يعني سواء كان المنسي هو التشهد فقط أو التشهد مع الجلوس، لأن كلاهما واجب، التشهد الأول وجلسة كلاهما واجب، إنما الركن هو التشهد الأخير وجلسته. ونهض للقيام لزمه الرجوع إليه ما لم ينتصب قائما، فإن استتم قائما كره رجوعه، ثم ذكر الدليل. ثم ذكر هنا عبارة كأن صاحب الزاد كررها، قال وإن لم ينتصب قائما لزمه الرجوع. يقول في الروض اللي هو البوتي مكرر مع قوله لزمه الرجوع ما لم ينتصب قائما، يعني يريد أن يقول لك هذه العبارة مكررة لأنه سبق أن قالها. وإن شرع في القراءة حرم عليه الرجوع، قالوا لأن القراءة ركن مقصود في نفسه بخلاف القيام. هذا يقولون كثير في المذهب، يقولون القيام ما هو مقصود بذاته، بخلاف الأركان هي مقصودة بذاتها. القيام هو فعل يتحقق به الركن، فإن رجع عالما عمدا بطلت صلاته لا ناسيا أو جاهلا. طيب باقي الواجبات على قسمين، يعني ليس هناك شيء من الواجبات فيه هذا الصور الثلاث بالتفصيل هذا إلا التشهد الأول على المذهب، وقلت لكم أن الكراهة هذه من مفرداته. باقي الواجبات على قسمين، قسم يتأتى فيه حالتان، وهي قول سبحان ربي العظيم وسبحان ربي الأعلى ورب اغفر لي، وقول ربنا ولك الحمد للإمام والمنفرد. فهذه يمكن يتأتى فيها حالتان، أن يذكرها قبل وصوله للركن فيجب عليه الرجوع، وأن يذكرها بعد وصوله للركن فيحرم عليه الرجوع، اللي هي ذكر الركوع سبحان ربي العظيم، وذكر السجود سبحان ربي الأعلى، وذكر الجلسة بين السجدتين رب اغفر لي، وقول ربنا ولك الحمد للإمام والمنفرد دون المأموم. فهذه لها حالتان، إذا تذكرها قبل وصوله للركن الذي بعدها قبل شروعه في قراءته فإنه يرجع وجوبا، وإذا لم يتذكر فإنه يحرم عليه الرجوع. القسم الثالث من الواجبات لا يتأتى فيه إلا حالة واحدة، وهي تكبيرات الانتقال وتحميد المأموم وتسميع الإمام والمنفرد، فليس لها إلا حالة واحدة، إذا نسيها لم يجوز له الرجوع، إذا نسيها لم يجوز له الرجوع إليها. واضح؟ تفضل. ويلزم المأموم متابعته وكذا كل واجب، فيرجع إلى تسبيح ركوع وسجود قبل اعتدال لا بعده، وعليه السجود أي سجود السهو للكل أي كل ما تقدم. يقول المأموم يلزمه متابعة الإمام في هذه الحالة، قال لأن الصحابة تابعوا النبي صلى الله عليه وسلم، ولأنه ورد عن الصحابة رضي الله عنهم أنهم فعلوا هذا، يعني فعلوا المتابعة. قال وكذا كل واجب، فيرجع إلى تسبيح ركوع وسجود قبل اعتدال لا بعده، وهذا إشارة إلى اللي ذكرنا قبل قليل. قال وعليه السجود، يعني يلزمه سجود السهو للكل. الكل اللي هو إيش؟ أيوة، ما يتعلق بالتشهد الأول والواجبات التي ذكرها قبل قليل. تفضل. قال رحمه الله تعالى ومن شك في عدد الركعات بأن تردد أو صلى 2 أم 3 مثلا أخذ بالأقل لأنه المتيقن، ولا فرق بين الإمام والمنفرد، ولا يرجع مأموم واحد إلى فعل إمامه، فإذا سلم إمامه أتى بما شك فيه وسجد وسلم، وإن شك هل دخل معه في الأولى أو الثانية جعله في الثانية لأنه المتيقن، وإن شك من أدرك الإمام راكعا أو رفع رأسه قبل إدراكه راكعا أم لا لم يعتد بتلك الركعة لأنه شاك في إدراكها ويسجد للسهو. طيب الآن هذا السبب الثالث من أسباب سجود السهو وهو الشك. انتهينا من الكلام على الزيادة والنقص، ثم يتكلم الآن على الشك، وسيذكر أن الشك أنواع: شك في عدد الركعات، وشك في ترك ركن، وشك في ترك واجب، وشك في الزيادة. تقريبا هذه هي الأنواع التي ذكرها هنا.
قال ومن شك في عدد الركعات بأن تردد أصلى 2 أم 3 أخذ بالأقل لأنه المتيقن وما زاد فهو مشكوك فيه. قال ولا فرق بين الإمام والمنفرد. لماذا قال هذه العبارة ولا فرق بين الإمام والمنفرد؟ فيها إشارة لشيء؟ نعم، فيها إشارة إلى الخلاف. الرواية المشهورة عن الإمام أحمد والتي عليها المتقدمين أن التفريق بين الإمام والمنفرد، فقالوا بالنسبة للإمام يعمل بماذا؟ بما غلب على ظنه، وإذا كان المأموم أكثر من واحد، وبالنسبة للمنفرد فلا، يأخذ بالأقل. لماذا؟ قالوا لأن الإمام إذا كان لديه أكثر من شخص فإن الغالب أنهم لا يتفقون كلهم على الخطأ، يعني سينبهونه، وتعرفون أن تنبيه الإمام يجب عليه أن يأخذ بتنبيههم، إذا لم يكن واحدا وجب عليه أن يأخذ بتنبيههم. فهذه الرواية المعتمدة عند المتقدمين والمشهورة. وأما المعتمد عند المتأخرين فقالوا لا، يأخذ بالأقل اللي هو المتيقن، سواء كان إماما أو منفردا، وسواء غلب على ظنه شيء أم لم يغلب على ظنه شيء. الإمام أحمد عنده حديثان فأراد أن يجمع بينهما. حديث إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى 3 أم 4 فيش فليطرح الشك وليبني على مستيقن. هذا حديث من؟ أبي سعيد الخدري. في حديث ابن مسعود إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى فليتحرى الصواب فليبني عليه. من هنا جاءت المسألة هذه 3 روايات. الرواية الأولى أنه إذا كان يغلب على ظنه شيء فإنه يعمل بما يغلب على ظنه ولا يلزمه أن يأخذ بالأقل، وهذه اختار شيخ الإسلام. وقالوا فيها جمع بين الحديثين، فحديث ابن مسعود يعمل به في من غلب على ظنه، والذي شك وليس لديه غلبة ظن يأخذ بحديث من؟ أبي سعيد اللي هو يأخذ بالأقل. الرواية الثانية ذكرنا أنها مشهورة عن الإمام أحمد، التفريق بين الإمام وغير والمنفرد. فالإمام إذا كان يؤم بأكثر من واحد فإنه يبني على غلبة الظن إعمالا لحديث ابن مسعود، وإن كان منفردا أو إماما وليس معه إلا مأموم واحد فيأخذ بحديث أبي سعيد اللي هو يعمل بالمتيقن. المعتمد في المذهب اللي أثبت هنا أنه يأخذ بماذا؟ بالأقل اللي هو المتيقن، إماما كان أو منفردا، غلب على ظنه شيء أم لم يغلب على ظنه شيء. ولذلك قالوا من شك في عدد الركعات بأن تردد أصلى 2 أم 3 أخذ بالأقل لأنه المتيقن ولا فرق بين الإمام والمنفرد. هذه إشارة للخلاف اللي ذكرنا. قال ولا يرجع مأموم واحد إلى فعل إمامه، هذا تفريع على المسألة. فإذا سلم إمامه أتى بما شك فيه، ولا يرجع مأموم واحد إلى فعل إمامه. فإذا سلم إمامه أتى بما شك فيه وسجد وسلم. يقول إذا كان مأموم واحد فقط مع الإمام وشك المأموم لما جلس الإمام للركعة الرابعة هل هي الثالثة أو الرابعة، فلا يأخذ بفعل إمامه وإنما يبني على الأقل فيعتبرها كم؟ فيعتبرها الثالثة. هذا معنى العبارة. ويأتي بالرابعة ويسجد ويسلم. ولا يرجع مأموم واحد إلى فعل إمامه. واحد قيد مهم، فلو كان أكثر من واحد فيرجع. نعم. وإن شك هل دخل معه في الأولى أو الثانية جعله في الثانية لأنه المتيقن. هذا بالنسبة للمسبوق. لو كنت مسبوقا وشككت هل أنت دخلت مع الإمام في الأولى أم في الثانية، فهنا المتيقن أنك دخلت في الثانية ونجعل الأولى مشكوكا فيها. واضح اليقين؟ لا يلزم أنك تأخذ دائما بالأخير أو بالأول. وإن شك من أدرك الإمام راكعا، هذه تحصل كثير، تأتي فيرفع الإمام فتشك هل أدركت الركوع أم لم تدرك. قال وإن شك من أدرك الإمام راكعا أرفع رأسه قبل إدراكه راكعا أم لا لم يعتد بتلك الركعة، لأن المتيقن أنه لم يحصل له المتابعة فيها، والمشكوك أنه تابع، ونحن نأخذ بإيش؟ بالمتيقن. واضح إيش معنى المتيقن؟ يعني هو يقول المتيقن الآن إنه ما حصل منها، الآن المشكوك فيه إنه هل أدرك الركوع ولا ما أدرك، هذا مشكوك فيه. المتيقن أنه لم يدرك فنأخذ بالمتيقن. تفضل. قرأت هذه؟ وإن شك المصلي في ترك ركن
قال رحمه الله تعالى: وإن شك المصلي في ترك ركن فكتركه، أي فكما لو تركه، يأتي به وبما بعده إن لم يكن شرع في قراءة التي بعدها، فإن شرع في قراءتها صارت بدلا عنها. طيب، لا هذه جديدة. وإن شك المصلي في ترك ركن فكتركه، لأن المتيقن أنه متروك وليس بمفعول، ومشكوك في فعله، والمتيقن أنه متروك. قال: وإن شك المصلي في ترك ركن فكتركه، يعني كما لو ترك، فيأتي به بهذا الركن وبما بعده إن لم يكن شرع في قراءة التي بعدها. فإن شرع فنرجع لما ذكرناه، فإن شرع قامت الثانية مقام الأولى والغينا الأولى وابطلناها. تفضل. قال رحمه الله: ولا يسجد للسهو لشكه في ترك واجب كتسبيح ركوع ونحوه، أو لشكه في زيادة، إلا إذا شك في الزيادة وقت فعلها، لأنه شك في سبب وجوب السجود والأصل عدمه. فإن شك في أثناء الركعة الأخيرة أهي رابعة أم خامسة سجد، لأنه أدى جزءا من صلاته مترددا في كونه منها، وذلك يضعف النية. ومن شك في عدد الركعات وبنى على اليقين ثم زال شكه وعلم أنه مصيب فيما فعله لم يسجد. يقول المصنف: ولا يسجد للسهو لشكه في ترك واجب. طبعا الشك ذكرنا في عدد الركعات وفي ترك ركن، ثم الآن في ترك واجب. هل ترك التسبيح في الركوع، هل ترك التسبيح في السجود؟ يقول: لا يسجد لشكه في ترك واجب، ولا لشكه في زيادة، إلا في موضع واحد: إذا شك في الزيادة وقت فعلها. قالوا مثل لو كان الإنسان وهو راكع شك هل هذا الركوع وقت ركوعه هل هو الأصلي ولا أنا زدته، يعني أشك الآن أنا راكع هل هذا الركوع هو الركوع الأصلي في الصلاة وإلا أنه زائد. هذا معنى شك في الزيادة وقت فعلها. فيقول: إذا شك في الزيادة وقت فعلها فإنه يسجد. طيب، بالنسبة للشك في ترك واجب أو الشك في الزيادة لا يسجد. لماذا؟ قال: لأنه شك في سبب وجوب السجود. ما الذي أوجب السجود؟ سجود السهو هو ترك واجب، صح؟ طيب، ما دام حصل منه الشك في سبب وجوب السجود فلا يسجد. عرفتم؟ لأن المتيقن أنه لا سجود عليه، وهذا وتحصيل الشك هنا وتحصيل السجود هنا مشكوك في سببه. معروف، عرفنا ايش معنى لأنه شك في سبب وجوب السجود. هو يقول الآن: ما الذي أوجب السجود؟ الشك في ترك واجب أو في ترك أو في زيادة. طيب، لماذا لم يقل هذا في ترك ركن؟ هو الآن يقول لأنه شك في سبب وجوب السجود، قال في الواجب، لم يقله في ترك الركن. لأن الركن لابد أن يأتي به. الركن بخلاف الواجب، الركن لابد أن يأتي به، فإذا أتى به فقد حصل سببه. واضح؟ إذا أتى بالركن فقد حصل سببه ثم يسجد تبعا لتحصيل السبب. أما هنا في الواجب فقد شك في سبب وجوب السجود، اللي هو شك هل قلت في الركوع سبحان ربي العظيم ولا ما قلته؟ نقول: لما شككت هل قلت ولا ما قلته لا تسجد للسهو، لأن سجودك للسهو بنيته على أمر مشكوك فيه. طبعا العبارة هذه. يقول: فإن شك في أثناء الركعة الأخيرة أهي رابعة أم خامسة سجد، لأنه أدى جزءا من صلاته مترددا في كونه منها. هذا مبني على الشك أثناء قيام الفعل اللي ذكر قبل قليل، وقال: لا يسجد للشك في زيادة إلا إذا كان الشك أثناء الفعل. هذا مثال عليه. ومن شك في عدد الركعات وبنى على اليقين ثم زال شكه وعلم أنه مصيب فيما فعل لم يسجد، لأنه قد زال عنه موجب السجود الشك وزال عنه بتيقنه فإنه لا يسجد. قال رحمه الله: ولا سجود على مأموم دخل مع الإمام من أول الصلاة إلا تبعا لإمامه إن سهي على الإمام، فيتابعه وإن لم يتم ما عليه من تشهد ثم يتمه. فإن قام بعد سلام إمامه رجع فسجد معه ما لم يستتم قائما، فيكره له الرجوع أو يشرع في القراءة فيحرم. نعم. يقول الآن اللي هي قاعدة أن الإمام يتحمل سجود السهو يتحمل السهو عن المأموم.
الآن لو حصل السهو للإمام والمأموم لم يحصل له سهو، فيقول ولا سجود على مأموم إلا تبعا لإمامه. يعني الآن الإمام نسي مثلا في الركوع أن يقول سبحان ربي العظيم، أو في السجود نسي أن يقول سبحان ربي الأعلى، والمأموم قاله، ولما جاء في نهاية الصلاة سجد الإمام، يسجد المأموم ولا ما يسجد؟ يسجد. يقول ولا سجود على مأموم دخل مع الإمام من أول الصلاة. هذا قيد مهم، أن يكون دخوله من أول الصلاة، يعني أن يكون متابعا ليس مسبوقا، إلا تبعا لإمامه إن سهي على الإمام. يقول فيتابعه وإن لم يتم ما عليه من تشهد ثم يتم. يقول لو افترضنا أن الإمام لما جاء للتشهد الأخير قرأه ثم سجد، والمأموم ما أتم التشهد الأخير، يعني الإمام قرأ التشهد وسجد، والمأموم باقي للتشهد الأخير لم يتم والصلاة على النبي، ما الذي يفعل المأموم؟ يسجد معه ثم يتم التشهد الأخير. هذا معنى العبارة، فيتابعه وإن لم يتم ما عليه من تشهد ثم يتم. واضح؟ إلا يسلم معه ويتم التشهد بعده، ويسلم مرة أخرى. فإن قام، قال فإن قام بعد سلام إمامه رجع فسجد معه ما لم يستتم قائما. يقول فإن قام بعد سلام إمامه، هذا تتصور في أي أنواع السجود بعد السلام، يعني غالبا تحصل في السجود بعد السلام. إذا قام بعد سلام إمامه ثم سجد الإمام للسهو، يقول فإذا نفرعها على القيام من التشهد الأول، فإن لم يستتم قائما فإنه يرجع، إن استتم كره، إن شرع في القراءة حرم. ولذلك قال فإن قام بعد سلام إمامه رجع فسجد معه ما لم يستتم قائما، فيكره له الرجوع، أو يشرع في القراءة فيحرم. هذا بالنسبة لمن أدرك الصلاة مع الإمام من أولها، فهو يجب عليه أن يتابع الإمام في سجود السهو حتى وإن لم يحصل له هو سهو. واضح المثال ذكرناه، الإمام نسي أن يقول سبحان ربي العظيم والمأموم قاله، ومع ذلك سجد الإمام وقلنا يلزمك أنت المأموم أن تتابعه في هذا. يتكلم الآن بعد ذلك عن سجود المسبوق. تفضل. قال رحمه الله ويسجد مسبوق سلم معه سهوا ولسهوه مع إمامه أو فيما انفرد به، وإن لم يسجد الإمام للسهو سجد مسبوق إذا فرغ، وغيره بعد إياسه من سجوده. يقول بالنسبة للمسبوق يسجد في 3 صور: إذا سلم معه سهوا، مثل سواء سلم الإمام من 3 والمسبوق قد فاته ركعة أو أكثر، فإذا سلم مع إمامه سهوا فإنه يسجد مع إمامه. يمكن الإمام يكون فاته 1 وصلى 3، والمسبوق فاته كم؟ 1 مثلا، فاتها 3 وصلى 1، ومع ذلك يجب عليه أن يسلم مع إمامه. واضح؟ الصورة الثانية لسهوه مع إمامه، يسجد المسبوق لسهوه مع إمامه، يعني لو كان السهو وقع منه في الركعتين التي لم يدركهما مع الإمام، أو أدركهما، في الركعتين اللتين أدركهما مع الإمام فإنه يسجد. والثالثة فيما انفرد به، يعني لو حصل أنه بعد انفراده عن الإمام سهى فإنه يسجد. فهذه 3 مواضع يسجد فيها المسبوق: إذا سلم مع إمامه سهوا، وإذا سهى مع إمامه هو سهى المسبوق، والثالثة إذا سهى بعد انفراده عن الإمام. يقول وإن لم يسجد الإمام للسهو سجد مسبوق إذا فرغ. لماذا لم يسجد الإمام للسهو؟ أيوة، على سبيل النسيان وليس على سبيل العمد. هذا قيد مهم، لأن لو كان على سبيل العمد وصلاة اللي وراء المذهب تبطل، لأن عندهم اقتران، صلاة المأموم تابعة لصلاة الإمام. فلو أن الإمام هنا لم يسجد للسهو متعمدا فنقول صلاته باطلة وصلاة من خلفه باطلة. إنما الكلام في لو أن الإمام لم يسجد للسهو على سبيل النسيان، فيقول وإن لم يسجد الإمام للسهو سجد مسبوق إذا فرغ مما فاته فيسجد. وغيره، غير المسبوق الذين معه، يعني مثل أنت صليت مع إمامك من أول الصلاة ثم نبهته ومع ذلك لم يسجد، ثم سلم ولم يسجد، طبعا
هنا قد لا يسلم معتقدا صحة فعله، فهذا عذر، ولا نعتبر أنه تعمد هنا، لكن إذا كان يعتقد أن فعله صحيح فأخذ به فإنه لا إشكال عليه. طيب، الذين خلفه قالوا إذا أيسوا من سجوده نبهوه وقالوا له بعد السلام ورفض، خلاص ماذا يفعلون؟ يسجدون. قال وإن لم يسجد الإمام للسهو، فإن كان مسبوق فيسجد إذا فرغ من صلاته، أدرك مع الإمام ركعتين وفاته ركعتين أتمها ثم سجد. وإن كان مع الإمام من أول صلاته فإذا أيس من سجود الإمام فإنه يسجد. طبعا قالوا بالنسبة للمسبوق لا يسقط عنه السجود رواية واحدة في المذهب، وأما غير المسبوق الذي هو أدرك أدرك مع الإمام من أول الصلاة ففي سقوط السجود عنه روايتان، رواية تقوي سقوط السجود عنه ورواية أخرى تقول لا يسقط عنه. الروايتان بغير المسبوق. أما المسبوق فرواية واحدة بأنه يلزمه السجود بعد قضاء ما فات. واضح شيء؟ تفضل. قال رحمه الله تعالى وسجود السهو. هذا الآن سيتكلم عن حكم سجود السهو، هذه المسألة اللي حكم سجود السهو. تفضل. قال رحمه الله وسجود السهو لما أي لفعل شيء أو تركه يبطل الصلاة عمده أي تعمده، ومنه اللحن المحيل للمعنى سهوا أو جهلا، واجب لفعله صلى الله عليه وسلم وأمره به في غير حديث، والأمر للوجوب. وما لا يبطل عمده كترك السنن وزيادة قول مشروع غير السلام في غير موضعه لا يجب له السجود بل يسن في الثاني، وتبطل الصلاة. طيب، حكم سجود السهو ذكرنا سابقا أن سجود السهو له ثلاثة أحكام: الوجوب والاستحباب والإباحة. فهم يقولون بالوجوب في صور. المصنف وضع لذلك هنا قيد، قال ويكون واجبا لما يبطل عمده، أو لما الزاد يقول وسجود السهو لما يبطل عمده واجب، لما يبطل عمده الصلاة يعني. فما كان عمده يبطل الصلاة لو فعل على سبيل العمد فإن السجود واجب. لو أن إنسان زاد ركعة في الصلاة متعمدا صلاته باطلة، لو أنقص ركعة من الصلاة متعمدا صلاته باطلة، فهذا مثله. يستثنى من ذلك، طبعا قلنا القيد هذا عليه إشكال، تذكرون الإشكال اللي ورد عليه اللي هو قالوا يرد عليه إشكال الأكل. الآن لو أن إنسانا أكل متعمدا في الصلاة فما حكم أكله؟ يبطل الصلاة. لو أكل متعمدا، لو أكل ناسيا في الصلاة يبطل الصلاة، صح؟ ولذلك بعضهم قال هذا الضابط الذي وضعه هنا صاحب الزاد وغيره، نقل عنه الأخصر وغيره، يرد عليه هذا الإشكال. فدليل الطالب أراد أن يخرج من هذا الإشكال فجاب صور، قال خلنا نستقرئ الصور، فرأى أن الوجوب في 5 مواضع، وأن الاستحباب في موضعين، وأن الإباحة في موضع. ما هي مواضع الوجوب؟ قال من زاد في الصلاة، والموضع الثاني وش هو؟ من نقص في الصلاة، والموضع الثالث من شك في زيادة أثناء فعلها، والموضع الرابع قال من لحن لحنا يحيل المعنى، والموضع الخامس وش هو؟ من سلم من الصلاة قبل إتمامها. يقول صاحب الدليل هذه 5 مواضع يجب فيها سجود السهو. طيب متى يسن؟ في موضعين. إيش الموضع الأول؟ إذا زاد قولا مشروعا في غير موضعه، إذا زاد قولا مشروعا في الصلاة في غير موضعه، يعني قال سبحان ربي الأعلى في الركوع، أو قال أثناء القراءة، فقالوا هنا يستحب له السجود. موضع ثاني، أحسنت، إذا أتم المسافر صلاته وقد نوى قصرها نسيانا، يعني أنت مسافر ونويت أنك تقصر الصلاة ثم أتممتها، فقالوا هنا يسن لك السجود. طيب متى يباح؟ لمن ترك سنة من سنن الصلاة قولية أو فعلية. واضح يا شيخ؟ إذن هنا ذكرنا الضابط هذا اللي ذكر صاحب الزاد وما عليه من إشكال، وذكرنا المواضع التي قال في الدليل أنه يجب فيها
سجود السهو وهي 5، والمواضع التي يسن فيها وهي موضعان، وموضع الإباحة موضع واحد. قال المصنف: وسجود السهو لما أي لفعل شيء أو تركه يبطل الصلاة عمده أي تعمده، وأتى بالصورة اللي ذكرناها: ومنه اللحن المحيل للمعنى سهوا أو جهلا واجب. اللحن المحيل للمعنى قالوا مثل لو قرأ إنما يخشى الله من عباده العلماء، هذا لحن يحيل المعنى، إنما يخشى الله من عباده العلماء، فإذا ضم لفظ الجلالة فهذا اللحن يحيل المعنى، قالوا يجب عليه أن يسجد للسهو. طيب فإن كان اللحن لا يحيل المعنى لم يجب عليه. قالوا مثل لو قال إنسان والسماء، بدل ما يقول ذات البروج قال ذات البروج، فهنا هذا اللحن لا يحيل المعنى. قالوا واجب لفعله صلى الله عليه وسلم وأمره به في غير حديث، والأمر للوجوب. وما لا يبطل عمده كترك السنن وزيادة قول مشروع غير السلام في غير موضعه لا يجب له السجود بل يسن في الثاني. شوف الآن العبارة الزاد فيها تعقيد، صح؟ كان بالإمكان يقول وما لا يبطل عمده نوعان: ترك السنن والسجود له مباح، وزيادة قول مشروع في غير السلام في غير موضعه والسجود له مستحب. قال لا يجب له السجود بل يسن في الثاني. لا يجب السجود طبعا في الموضعين لا يجب، لكن في الأول يباح وفي الثاني يسن. تفضل. قال رحمه الله: وتبطل الصلاة بتعمد ترك سجود سهو واجب أفضليته قبل السلام فقط، فلا تبطل بتعمد ترك سجود مسنون، ولا واجب محل أفضليته بعد السلام، وهو ما إذا سلم قبل إتمامها، لأنه خارج عنها فلم يؤثر في إبطالها. وعلم من قوله أفضليته أن كونه قبل السلام أو بعده ندب لورود الأحاديث بكل من الأمرين. هذه مسألة أو هذه المسألة ذكرها المصنف تشتمل على مسألتين: المسألة الأولى اللي هي موضع سجود السهو، والمسألة الثانية حكم تعمد ترك سجود السهو. قال: وتبطل الصلاة بتعمد ترك سجود سهو واجب أفضليته قبل السلام، يعني أن الصلاة تبطل في من تعمد ترك السجود للسهو إذا كان السجود محله قبل السلام، إذا كان السجود محله قبل السلام. وعلى المذهب أن سجود السهو كله محله قبل السلام إلا في موضع واحد اللي ذكره، قال: وهو ما إذا سلم قبل إتمامها عن نقص. إذا سلم قبل إتمامها عن نقص، يعني إذا أنقص منها، فهذا موضعه يكون من بعد السلام، استدلالا بحديث من؟ ذي اليدين. قالوا عندنا حديث ذي اليدين نص في المسألة. النبي صلى الله عليه وسلم لما سلم ثم نبهه ذو اليدين وقام صلى الله عليه وسلم فأتى بما تركه ثم سجد. متى سجد؟ بعد السلام. قالوا ففعل النبي صلى الله عليه وسلم يدل على هذا. صاحب الإنصاف زاد موضع ولكنه ليس عليه معتمد المذهب، قال: إذا شك وبنى على غالب ظنه، اللي هو قول المتقدمين من الحنابلة. عرفتم؟ ما احنا قلنا في من شك فهم يفرقون بين الإمام وبين المنفرد، فقالوا الإمام يبني على غلبة الظن. يقول هنا إذا شك وبنى على غلبة الظن فإنه يسجد بعد السلام. واضح؟ إذن المذهب يرى أن سجود السهو محله قبل السلام كله إلا في موضع واحد على المعتمد، وهو من سلم قبل إتمام الصلاة نقصا. وزاد في الإنصاف موضعا آخر: من بنى على غالب ظنه. قال: وتبطل الصلاة بتعمد ترك سجود سهو. طبعا ذكر هنا 3 قيود للبطلان: أولا أن يتعمد ترك السجود، والثاني أن يكون تركه سهو على سبيل السهو، أن يكون واجبا، والثالث أن يكون قبل السلام. هذه 3 قيود: أن يتعمد ترك السجود، وأن يكون السجود واجب، وأن يكون قبل السلام. هذه قيود 3. فالقيد الأول: وتبطل الصلاة بتعمد ترك سجود، فلو كان غير متعمد لتركه فإن الصلاة غير باطلة. الثاني: لو كان السجود ليس بواجب وإنما سجود مشروع أو مباح فأيضا الصلاة غير باطلة. والثالث:
إذا كان السجود بعد السلام فلو تعمد تركه صلاته باطلة ولا غير باطلة؟ غير باطلة، لأن هنا قال تبطل الصلاة بهذه القيود الثلاثة: أن يتعمد الترك، وأن يكون السجود واجب، وأن يكون السجود قبل السلام. لماذا هم قالوا إذا كان بعد السلام فإن الصلاة لا تبطل ولو تعمد؟ أيوة قالوا لأنه قد خرج من الصلاة، بخلاف السجود الذي قبل السلام فإنه في الصلاة. هذا تعليلهم في هذه المسألة. القيود الثلاثة عيدها. إذا تعمد ترك سجود السهو، إذا كان السجود واجبا، هذا الأمر الثاني، إذا كان السجود قبل السلام. هذه قيود ثلاثة مهمة حتى تحكم ببطلان صلاة من تعمد ترك سجود السهو. أي نعم، وهذه العبارة يذكرها الآن: وعلم من قوله أفضليته أن كونه قبل السلام أو بعده ندب. يعني يقول كونه يكون قبل السلام أو بعده هذا على سبيل الندب. حكى الإجماع على هذا أكثر من واحد، حكاه من المالكية ابن عبد البر رحمه الله، وحكاه من الشافعية الماوردي، وحكاه على تردد ابن قدامة في المغني. واضح؟ فحكوا الإجماع على ماذا؟ على أن المسألة هذه إن سجدت قبل السلام أو بعده فالأمر جائز وسائغ، إنما الخلاف في الاستحباب والندب. متى نقول يستحب أن يكون قبل السلام، ومتى يستحب أن يكون بعد السلام. من الذي خالف في ذلك؟ ابن تيمية رحمه الله يقول لا، المواضع التي قبل السلام نقول يجب أن يكون السجود فيها قبل السلام، والمواضع التي بعد السلام يجب أن يكون السجود فيها بعد السلام. ولكن مخالفة ابن تيمية يعني مسبوقة بالإجماع، فيمكن يعني أن يتردد فيها. تفضل. قال رحمه الله: وإن نسيه أن نسي سجود السهو الذي محله قبل السلام وسلم ثم ذكر سجد وجوبا إن قرب زمنه، وإن شرع في صلاة أخرى فإذا سلم، وإن طال فصل عرفا أو أحدث أو خرج من المسجد لم يسجد وصحت صلاته. طيب، يقول: وإن نسي سجود السهو الذي محله قبل السلام، قال وسلم ثم ذكر، يعني تذكر بعد السلام، فإنه يسجد وجوبا بثلاثة قيود سيذكرها بعد قليل. وذكر واحد هنا: إن قرب زمنه، يعني إن لم يطل الفصل، والثاني إذا كان في المسجد لم يخرج منه، والثالث إذا كان لم يحدث. يقول وجوبا إن قرب زمنه، وإن شرع في صلاة أخرى فإذا سلم من الثانية. يعني لو فرضا أنه قام إلى النافلة، فنقول إذا سلمت من النافلة تسجد للسهو الذي فاتك في الفريضة. واضح؟ وإن طال فصل عرفا أو أحدث أو خرج من المسجد لم يسجد وصحت صلاته. تفضل. ومن سهى في صلاة مرارا كفاه بجميع سهوه سجدتان ولو اختلف محل السجود، ويغلب ما قبل السلام بسبقه. طيب، يقول: من سهى في الصلاة مرارا، نسي أن يقول سبحان ربي الأعلى في الركوع في السجود، ونسي أن يقول سبحان ربي العظيم في الركوع، ونسي غيرها، فنقول الآن لديه أكثر من نسيان. فهذا النسيان ما دام محله كله قبل السلام فتكفيه سجدتان، يعني سجود السهو المعتاد يكفي. طيب، لو كان الذي نسي شيء منه محله قبل السلام وشيء منه محله بعد السلام، فيغلب الذي قبل السلام. قالوا لأنه في الصلاة، ولأنه آكد وأكثر، ولسبقه. قال ويغلب ما قبل السلام لسبقه ولكونه آكد ولأنه داخل الصلاة. صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله: وسجود السهو وما يقال فيه وفي الرفع منه كسجود صلب الصلاة، فإن سجد قبل السلام أتى به بعد فراغه من التشهد وسلم عقبه، وإن أتى به بعد السلام جلس بعده مفترشا في ثنائية ومتوركا في غيرها، وتشهد وجوبا التشهد الأخير ثم سلم، لأنه في حكم المستقل في نفسه. يقول: وسجود السهو وما يقال فيه وفي الرفع منه كسجود صلب الصلاة. يعني يريد أن يقول السجدتان اللتان تسجدان للسهو يقال فيها ما يقال في السجود في صلب الصلاة،
فيقال سبحان ربي الأعلى، ويقال في الجلسة بين السجدتين رب اغفر لي، وهكذا. فإن سجد قبل السلام أتى به بعد فراغه من التشهد والصلاة على النبي. أتى بماذا؟ بسجود السهو. إن سجد قبل السلام أتى به بعد فراغه من التشهد والصلاة على النبي، يعني يريد أن يقول ما هو أين محله؟ محله بعد أن ينتهي من التشهد ومن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يأتي به السجدتين وسلم عقبه. وإن أتى به بعد السلام فيجلس بعده مفترشا في ثنائية متوركا في غيرها، ويتشهد وجوبا التشهد الأخير. يعني إذا كان بعد السلام فيجلس ويتعامل مع التشهد هذا كتعامله مع الصلاة في صلبها، كما لو كان في صلبها. فإن كانت الصلاة ثنائية فماذا يفعل؟ يتورك ولا يفترش؟ يفترش. وفي الثلاثية والرباعية يتورك. ثم قال وتشهد وجوبا التشهد الأخير، وهذا من مفردات المذهب أيضا اللي هو الإيجاب التشهد، لأنه قال يجب التشهد. ما هو دليلهم؟ دليلهم ما جاء في السنن في حديث عمران بن حصين أن النبي صلى الله عليه وسلم سهى فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. طبعا الحديث حديث عمران بن حصين ورد في الصحيح، ولكنه لم يرد بهذا اللفظ، لم يرد فيه أنه تشهد، ولذلك العلماء بعضهم ضعف هذا، قالوا لأنه خالف الأوثق، ولا يعني خالف ما هو أوثق اللي هو في الصحيح. قالوا وقياسا على سجود صلب الصلاة، قالوا نقيس هذا على سجود صلب الصلاة. ثم سلم، قال لأنه في حكم مستقل في نفسه، لما ذكروا أن السجود قبل السلام في حكم التابع للصلاة وهو داخلها، قالوا أما السجود بعد السلام فهو في حكم إيش؟ الخارج عن الصلاة، فلذلك أوجبنا عليه أن يفعل فيه ما يفعل في التشهد، أيوة، من ناحية التورك أو الافتراش، ويجب عليه أن يقرأ التشهد ثم يسلم بعد ذلك. الرواية الثانية في المذهب أنه لا يجب عليه التشهد بعد السلام، قالوا لأن أحاديث عمران بن حصين وابن مسعود وغالب الأحاديث التي وردت في الصحيح لم تأتي بالتشهد هذا، وهي أقوى. دائما إذا حصل الترجيح فيرجح ما هو في الصحيح وما هو أقوى على ما فيه نقاش وعلى ما فيه ضعف. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.